السلام عليكم فاميلتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحه؟ ان شاء الله نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. انا عرفت راسي طولت الغيبه، ايوا انا رجعت لكم تاني، وان شاء الله نتمنى نكون خفيفة ظريفة على قلوبكم. انا رجعت لكم بواحد الحيوية والنشاط. اليوم غادي نقدم لكم salade. Salade بصراحة كتجي هماويه مع الناس، مع ضيافكم. يلا بقاو معايا. المقادير وطريقه التحضير. نبداو بالروز. الروز غادي نشد هذا الروز هذا اللي غادي يكون دغيا كيطيب، 15 دقيقه. غادي نسلقو مع الماء، شوية الماء وشوية الملحه. غنشد العلبة ديال اللوبيا، اللوبيا اللي في القرعه، كان عندكم fraîche ديروها. شديت البطاطا سلقتها مع شوية الملحة والماء وقطعتها تقطيعات صغيورين. الخيزو حتى هو قطعته تقطيعات صغيورين، سلقته مع شوية الملحة والماء. خديت الذرة حتى هو، واحد العلبة ديال الذرة والطون، جوج علب ديال الطون درت. شوفوا نتوما على حسب، عندكم كروفيت ديروا كروفيت، انا درت هاد القامة هادي. لا ما عندكمش ديروا شوية مليحة، شوية البزيره. درت rémoulade، درت مايونيز. غندير خيزو، غنرمي الخيزو، غنرمي البطاطا، غنرمي الذره، غنرمي الطون واللوبيا. غنضيف هاد اللقامه هادي، غادي نزيد نضيف فيها المايونيز و rémoulade، نتوما كتشوفوا. صافي، وغادا نحركها وغنحافظ حافظ عليها في الجنب حتى نسالي. غادي نشد البطاطا غنسلقها بشوية الملحة والماء، وغنحك شوية الخيار، وغادا خيار مرقد غنرمي فيها، وبصيله حتى هي غنشولدها ونرميها فيها، وعلبة ديال الذره. وغادا ندير فيها هاد اللقامه هادي حتى هي، وغنزيد فيها شوية الزيت هانتوما كما كتشوفوا، وغنزيد فيها المايونيز حتى هي وشوية rémoulade. صافي، وغادا نخلطها وغنحافظ حتى هي عليها ما ساليت، هي اللي غنزوق بها في الجنب. وغنشد خيزو غنحكو على هذا الشكل هذا، وغادا نضيف فيه عصير الليمون وشوية السكر وشوية القرفه، وغنخليه مرقد واحد ساعة ولا ساعتين، وغنصفيه ونحافظ عليه حتى هو باش نزوق به التبصيل. هانتوما بالصحة والراحة الشلاضة ديالتي، انا مسمياها ديال الطورطة. يلا كي جاتكم؟ درت لها الزواق مني جاو الضياف، بدلت لها الزواق اخر. يلا قولوا لي تنادم معايا الحال.